سنناقش هذا اليوم بإذن الله تعالى مسألتين إن اتسع الوقت لذلك. المسألة الأولى ما جرى في يوم الأحد، أي سقي رسول الله سما، تسميم رسول الله صلى الله عليه وآله، وما جرى يوم الاثنين، أي محاولة الانقلابيين أخذ موقع الشرعية في إمامة المصلين في الصلاة. بالنسبة إلى الأمر الأول، يجب أن نفهم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لم يمضي من هذه الدنيا إلا شهيدا مقتولا، لا أنه مات حتف أنفه كما يتصور عامة المسلمين اليوم مع الأسف الشديد. هذا جزء من ضعف ثقافتنا وقلة معرفتنا، إذ لا نعرف أن نبينا صلى الله عليه وآله قد قتل قتلا ولم يمت حتف أنفه. والمسؤولية اليوم تقع على العلماء والفضلاء والخطباء والمثقفين وأهل الفكر ومن أشبه وكل غيور على رسول الله صلى الله عليه وآله أن يبين هذا الجانب من مظلومية رسول الله المسكوت عنها. لنفهم أولا أننا نحن والمخالفون متفقون إلى حد ما على هذه الحقيقة، وهي أن رسول الله قد استشهد، قتل، مات غيلة، اغتيل. وهذا الأمر نجد عبد الله بن مسعود يصرح به تصريحا أكيدا، وهو من الأصحاب المقربين إلى رسول الله صلى الله عليه وآله، ويقر المخالفون بذلك. فروى أحمد في مسنده في الجزء الأول الصفحة 408، والطبراني في المعجم الكبير الجزء العاشر الصفحة 109 عن عبد الله بن مسعود قال: لأن أحلف 9 أن رسول الله قتل قتلا أحب إلي من أن أحلف 1 أنه لم يقتل، وذلك بأن الله جعله نبيا واتخذه شهيدا. ابن مسعود يقول: أنا مستعد لحلف اليمين للقسم الشرعي 9 مرات، وغير مستعد لأن أحلف حتى مرة واحدة على أن رسول الله لم يمت مقتولا. كنا طبعا نحن في بعض محاضراتنا السابقة قد أثبتنا بتفصيل وإسهاب كيف قتل رسول الله صلى الله عليه وآله وكيف استشهد، وذكرنا أن من قام بهذه الجريمة هم أبو بكر وعمر وعائشة وحفصة.
كان المنفذ لهذه الجريمة عائشة وحفصة، وكان المخطط أبا بكر وعمر عليهم جميعا لعائن الله. هذا الأمر ناقشناه وأثبتناه من مصادرنا نحن المسلمين ومن مصادر المخالفين البكريين على السواء، إذ إنه ورد عندنا صريحا وورد عندهم تلميحا إنجاز التعبير. فها هنا لن نسهب، ونحن في هذه السلسلة لن نسهب في عرض تفاصيل هذه الجريمة وكيف وقعت، وإنما نلمع إليها إلماعا، ومن أراد التفصيل فليرجع إلى محاضراتنا في هذا الشأن. نبدأ أولا برواية يرويها ابن سعد في طبقاته في الجزء الثاني الصفحة 190. يروي عن جماعة ما جرى لرسول الله صلى الله عليه وآله في أيامه الأخيرة، فيقول: وثقل رسول الله فجعل يقول: أنفذوا بعث أسامة، أنفذوا جيش أسامة. فلما كان يوم الأحد اشتد برسول الله وجعه، فدخل أسامة من معسكره والنبي مغمور، وهو اليوم الذي لدوه فيه. كما قلنا في عرضنا لسلسلة الأحداث، لتسلسل الأحداث، أن يوم الأحد شهد جريمة تسميم رسول الله، سم رسول الله صلى الله عليه وآله. وهذه الرواية توافق الذي قلناه، إذ إن ابن سعد يقول: هو اليوم الذي لدوه فيه، قام القوم بلد رسول الله. ما المقصود من اللد؟ اللد هو عبارة عن وضع مادة في أحد شقي الفم يجرعها المريض، يجرعونها له على أساس أنها دواء. ابن سعد يقول: هو اليوم الذي لدوه فيه، لكن لا يذكر من الذي لده، ولا يذكر تفاصيل هذه العملية، كيف وقعت، هل كان رسول الله راضيا بذلك أم لم يكن راضيا بذلك، ما هي حقيقة هذه المادة التي وضعت في فم رسول الله صلى الله عليه وآله بغير رضاه كرها. هذا الأمر لا يذكره ابن سعد، فقط يذكر أنه في ذلك اليوم، في يوم الأحد، جرت عملية اللد هذه، ويذكر أيضا أنه في هذا اليوم تدهورت صحة رسول الله صلى الله عليه وآله، إذ يقول: فلما كان يوم الأحد اشتد برسول الله وجعه. فنرجع إلى روايات أخرى علنا نكتشف تفاصيل أخرى. فنذهب إلى البخاري في صحيحه في الجزء الثامن الصفحة 40، وإلى أحمد بن حنبل إمام الحنابلة
في مسنده في الجزء السادس الصفحة 53 نجد رواية عن عائشة نفسها تذكر فيها تفاصيل أكثر عن هذه الجريمة، وتوضح فيها أن النبي صلى الله عليه وآله رغم أنه كان قد سبق منه نهيهم عن لده ووضع هذه المادة الغريبة في فمه، إلا أنهم قاموا عصيانا بذلك، وتسبب هذا في غضبه صلى الله عليه وآله ومحاولته عقابهم بوضع المادة ذاتها في أفواههم. تقول عائشة: لددنا رسول الله في مرضه فأشار ألا تلدوني. دققوا، قلت، عائشة تقول: كراهية المريض للدواء. المعنى: جئنا نحن مع هذه المادة الغريبة حتى نضعها في أحد شقي فم رسول الله، ونحن نأتي إلى رسول الله بذلك، أشار إلينا ألا تلدوني، سوى هالشكل، لا تفعلوا. لكنني أنا ماذا قلت لمن معي؟ كراهية المريض للدواء، يقول هكذا لأنه يكره الدواء، فنحن علينا بأن نعصيه في هذا الأمر ونعطيه الدواء كما نفعل مع أطفالنا. الطفل يؤتى له بالدواء لكنه يمتنع عن ذلك، يكره الدواء لأنه لا يعرف مصلحته، فيأتي والداه، يأتي أخوه الأكبر مثلا ويضع الدواء في فمه كرها ولا يمتثل لأمر ذلك الطفل. فعائشة كانت تتعامل مع رسول الله صلى الله عليه وآله وكأنه حاشاه طفل لا يعرف مصلحته، ينهاهم عن لده وهي تحاول أن تبرر الأمر أنه كيف عصته ووضعت هذه المادة، تقول كراهية المريض للدواء. فإذا وضعوا المادة. تكمل عائشة فتقول: فلما أفاق، أي أنهم استغلوا وضع هذه المادة والنبي صلى الله عليه وآله في حالة غياب عن الوعي ظاهرا، في حالة غيبوبة. فلما أفاق قال: ألم أنهكم ألا تلدوني؟ أما قلت لكم وأشرت لكم ألا تلدوني؟ نهيتكم عن ذلك؟ قال: لا يبقى منكم أحد إلا لد غير العباس فإنه لم يشهدكم. استيقظ رسول الله صلى الله عليه وآله وأفاق، وجد أثر هذه المادة الغريبة التي يزعم أنها كانت دواء له موجودة في فمه، مع أنه قال لهم لا تلدوني. فأمر بمعاقبة من كان موجودا بوضع نفس المادة في أفواههم. لا يبقى منكم أحد إلا لد. طيب لماذا استثنى العباس عمه؟ لأنه في روايات أخرى تذكر عائشة أنها ومن معها ممن اشترك معها في هذه الجريمة وهي حفصة قد اتهموا العباس لما أفاق رسول الله صلى الله عليه وآله وقال: من فعل هذا بي؟ قالوا له: عمك العباس تخوف أن يكون بك ذات الجنب،
أي مرض معين يصيب خاصرة الإنسان، جنب الإنسان. فرسول الله كذبهم وقال العباس لم يشهدكم فلا تلدوه، لا تعاقبوه بهذه المادة، وإنما أنتم تجرعوها كما فعلتم بي.